هذه القصيدة مهداة للشيخ ظافر بن عبيد الفهادي زعيم المراجل، من كلمات الشاعر شجاع بن علمان الدبالين الدوسري، أداء علي الواهبي. وانت يا ظافر راعى الطيب من ربع نحشام، لك بياض الوجه منا على طول الدهر، أشهد انك وافي في فعولك والمقام، يا زعيم للمراجل على العليا شهر. القصيدة الجزل كايد وله مني سلام، بس ما هو كايد اللي وانا شاعر بحر، لازم ان اورده مثل ميراد الحيام، ما يصدر كوديان وعلى عشب قافر. وانت يا ظافر راعى الطيب من ربع الاحشام، لك بياض الوجه منا على طول الدهر، اشهد انك وافي في فعولك والمقام، يا زعيم للمراجل على العليا شهر. انت عز للقبيله وفخر رجال ايام، ما حسبت حسابي قل الدراهم والفقر، والله انت ترفع للكلب ضيف روس العلام، والله ان اسمك يعز القصيده بالفخر، وقفتك تروي عطاشا وتشبع من طعام، فزعتك تشفي من الهم قلب من فطر، لا لذا كل من الدين عينه ما تنام، يرقد وتهنى عيونه عقب طول السهر. ربعك الفهد هال البل ثار الأرسام، تضمون الشري وترعون حسكات الوبر، دامي بوك وجدك اللي على العايل كعام، للخاوي يا سعد عينه وللعايل قاشر، من داخل في وجهكم والله انه ما يضام، تحتمونه بالجناب وقدحات الشرار، وقعكم يوم الحرايب وتكسير العظام، وقعكم معروف دايم تذكون النحر، الدخلي لازبانكم تهنى في المنام، والعدو لا من نصاكم سكن وسط القبر، ما رقى من فوق كل العرب صوب الغمام، كود من فعله تبين مثل شمس الظهر، والسنافيل تهمني باقي صوبه شمام، وعقب اللي ما تلومش بفعلك وافتخر، قلته ربع الدواسر تعلوا في سنام المجد والطيب من بدو حضر، قلته ربع الدواسر متى يهتج هام، كل منا دون حده وربعه ما ذاخر، سلمنا لا سمع صلجر ما فيها كلام، ولا نبيع الموينه بحسنات الثمار، موقفي من بينكم والله انه اكبر وسام، والله انه ثالث عياد ضحيه والفطر، والختام اسوق لك ذا القصايد باحترام، يا زعيم للمراجل على العليا شهر، والختام اسوق لك ذا القصايد باحترام.